درجة الحرارة برا 50، بدي عطر يبرد على قلبي. مش لو تاخذ shower احسن لك؟ شو عم بتدور؟ جرب حمضيات ونعناع مثلا. في هون Xerjoff Renaissance. اوه، جرب حمضيات على زهور بيضاء على نوتات عشبيه. هذا ال Eau Fuero. جربه ودعيلي. اذا بدك اشي قوي للصيف جرب vetiver مع الزنجبيل، الاثنين مع بعض. في هناك عطر اسمه Le Dossier pour Homme Vetiver، جربه. زنجبيل و vetiver مش كانوا هيك كثير بيكون spicy او حامي؟ لا لا، للصيف للرطوبه تحديدا دواء كثير حلو. فيه نوتات aquatic بس ممكن الاقي ابرد. اذا بدك ابرد جرب الزنجبيل مع الحمضيات. في عطر ازرق هون اسمه Ferragamo Free Time، جربه. الله، ambroxan مع الحمضيات. في هون واحد اسمه Siddley، لونه ازرق شفاف. Siddley هو ريحة shower gel نظيفة. Parfum de Marly غالي، لكن لطافة عاملين عطر كثير قريب من Siddley، اسمه ماهر، هياته ال silver اللي عندك. اوه، ريحة كثير قريبة، بين ارخص بس الريحة كثير قريبة. اكيد بده يبين ارخص. جرب الشاي مع الحمضيات. في عندك هون واحد اسمه Number 1 من Maison Di Mattio، Number 1 هذا رائع. اسمع، في عطر هون اسمه Terroni، لونه احمر، وحش للصيف، رشه على ضمانتي. Terroni؟ شو Terroni؟ بارد؟